مية هترجع زي ما كان. السلام عليكم ورحمة الله. هوبا في معنى احنا خلاص ما بقناش غير بعض بعد كل الناس الحلوين اللي راحوا. على نعمة الجمال. انا كنت فاكراك قدام كده. احنا جدعان قوي ونسد في اي حاجه. يا ريتك كنت ساكن في الحلمان، كان زمان انام وانا مطمنة. انا عامل زي اللي رقص على السلم، لا ارتبط صاحب مصنع ولا حتى مخرج سينمائي. الله يرحمك يا حبيبي، وحشتني. ليالي الحلميه الجزء السادس. رمضان احلى على النهار.